أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. الذين يبلغون رسالات
سبحان الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما اللهم زد فزد وكان الله بكل شيء عليما ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما
وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا سبحان الله سبحان الله فزد ما شاء الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله